اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. منوره معرض تراثنا. ميرسي، ربنا يخليك. ايه بقى، احكي لي. احنا بنعمل حاجات بالنحاس. النحاس والاحجار. مم. الموتيفات بتاعتي كلها موتيفات مصريه، سواء شعبي او فرعوني او اسلامي. في بعض الموتيفات الحره. هو يعني الفكره كلها ان احنا كمهتمين بالتراث بشكل عام، وانا مجال دراستي كان فيه اهتمام بالتراث بشكل ادق واخص. انت اصلا دارسه تراث؟ انا دكتوراه في التصميم الزخرفي. دكتوراه في التصميم الزخرفي والهويه. موضوع الرساله كان ليه علاقه بالهويه ورموز الفن الشعبي المصري. تحولتي بقى الدراسه دي والهوايه من قبلها لبراند. حلو قوي، جميل. بقالك كام سنه؟ 6 سنين. 6 سنين، ما شاء الله. ومنين بقى؟ من اسكندريه؟ انا سامع. طبعا. وبعدين معاكي مها. انتوا واخدين رغم ان الموضوع مختلف يعني، هنا شغل وهنا شغل، بس وبراندين مختلفين، بس واخدين المساحه دي مع بعض. لان احنا لاحظنا ان نفس الكاستمر سيجمنت بيجمعونا احنا الاثنين، يعني نفس العملاء اكيد، نفس الزبون عايز حاجات اكسسوارات من هنا، وهنا باكسسوارات برضو. يعتبر كده جميل. طيب انا هرجع لك برضو يا ساره، بس شوفي انت بتشوفي حاجه صديقتك بتشتري منها ولا لا؟ بشتري طبعا. وانت بتشتري منها بتنفعوا بعض. جميل. بس المهم يعني يجي ناس ثانيه، ما تبقوش الحاجات جميله. مين بقى بتعملي فيها ايه؟ دي بتجيبيها منين وبتعمليها ازاي؟ انا اسمي مها احمد، انا خريجه اهلا جميله قسم تصوير، وتعلمت اسكندريه. برامج من اسكندريه برضه، وتعلمت برامج ديكور، فليا خبره كفيجوال ارتست، فنانه تشكيليه وكانتيريور ديزاينر. وحبيت بقى ان انا اجمع الاثنين دول مع بعض، ان تبقى في حاجات عندنا في البيت. طبعا دي حاجاتنا القديمه دي، البراد القديم ده المصريه مستوحاه من الثقافه بتاعتنا احنا، وبتعبر عننا، وفي نفس الوقت يعني دي طبعا فكره الحاجات الصيني اللي بتتعرض مع بداتي من كام سنه وكده. والله يعني بالظبط من ساعه ما طلعت منتدى شباب العيله، يعني ده كده ايه، بنتكلم في 5 سنين 6 سنين تقريبا؟ لا يعتبر من 2.5 سنين، سنتين 3. جميل. والحاجات بتجيبيها منين؟ انت اللي بتلوني الحاجات يعني ده كله شغل بتاعك؟ وبعد كده بتاخد البيس كولر ده، اللون ده، ايوه، عشان يبقى صحي، وبعد كده بنرسم عليها بقى. دي رسوماتك وتصميماتك. هايل والله. جميل. ومين زبونك بقى عموما؟ مش في المعرض وبس. والله بص حضرتك، بيبقى يعني في رجاله بتحب تعمل المود ده عندها في البيت في رمضان بقى بالذات. طبعا ده رمضان. طبعا الستات بقى بتحب الحاجات دي قوي، لان بتحسسها بالجو الدافي ده بقى، وجو مصر بتاع زمان. يعني دايما ده الكومنت هويه برضه. خلي بالك هي بتحافظ برضه على الهويه، زي ما انت بتحافظي زي ما انت بتحافظي على الهويه بشغل النحاس والاكسسوارات والحاجات. هي برضه بتحافظ على الهويه. الحاجات اسعارها معقوله، ولا من غير حتى ما نقول اسعار معقول يعني؟ والله. وفي مكسب ان شاء الله. الحمد لله. في مكسب ان شاء الله. هي اهم حاجه بس اللي سعرها عالي شويه. معلش الحاجات طبعا اكيد غليت، لكن الحمد لله في مكسب وفي زبون. عايزين نصدر بقى. بداتي تصدير حاجه ولا لسه؟ والله لسه عايزين نصدر. يا رب ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله.